عايش ابوي هاني باش اللي عطيني ربي، ندير المرقه بالبطاطا، نديرها بلا بصل، تركي من هكا. ها يا بوي بطاطا ومرقه، وحنوا علينا كثر خير الرجال الحنانه. هذا هو بوي اللي بوي عايش، نهار مليحة ونهار حايره، نهار نغسل ونهار ما نغسلش، نهار نبكي ونهار نضحك، وحتى اني واني ربي الحنان يفرجها بالموت ولا بالحياة. ابوي نبات ونضل بيا بوليداتي بالشر، والله نبات بالشر. نروح نحي زرنيز نعتهولك ذوك هو ما هو الفريجيدان نعتهولك، والله نروح ليه ونسلس ونحيه ونجيب ونطيب وندير. يا بوي هاي بارك هاي اخرى يا بوي ثاني يا والله ربي الغالي. انا كليت الكسرة بالماء وكليت الفول، عندي الفول طيبته ودرت به طمين بالبطاطا، درت الفول والبطاطا وكليت. هذاك هو سحوري، هذاك هي فطوري. والله كاين اوقات والله نرقد بالشر. لا لا ابوي الدنيا غلات ابوي الحنان، والله يا كبدي الحنان نديرو المرقه بلا لحم، واش والله ما يطيح لي ولا ما يشرك لي وراس ولادي، وراس ولادي غير كي يصدقوا عليا الناس كيما هكا. ما نطولش مال البلاصة هذه يا ابوي ولدي، غير كي يمدوا لي احباب ربي. انا من داري والله وراس ولادي ما خشت ندشه، والله كنت عود قد هك وراس ولادي ما خشت الدار. ما قدرتش ابوي واش يديروا l'électricité يا ابوي، يجبد الماء يجبد. وين ابوي مع العيشة هذه تترس وين ابوي؟ هو ولدي مريض بكره ومسكين، يظل يخدم عند الناس في الطماطم، اللي تعرف الطماطم في الفلفل، مسكين مريض بكره والله ندرك هك. والله ابوي مريض مسكين ما يشرق لي يا وراس ولادي ما يشرق. ها نعم من عيني ما طاح لي. الفول درتو طمينه فورته، حطيته في البرمة كيما هكا ابوي وفورته، وجبت الزبدة وحطيت عليها دقيق وكليته. فطوري هذاك هو فطوري، هذاك هو سحوري. والله ما شرقت لي حاجة خلاف غير الفول. والكثر خير ربي كي لقيت الفول، وكل ما لقيتش الفول ضربه. هي واش ندير ابوي الدنيا غلات عيني. هذا يهز ضرب هذا يا ابوي مع الغلا ما يقعدش. وهلكني وليدي، كون جا وليدي يخدم تبقى فيا انا برك ما علياش. إذوكا كي هو ثاني واحد في راسو، ربي حباب ربي يعاونوني يا ربي فاش هذه كسره. إيه نطلب ربي يعاونوني بشوي كسره ماكله نوكل باللي يسخيه ربي يمدوهولي.